السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم قناة خيامة لالا. اليوم راح ندير لكم مفاجأة. اليوم زوج لالا اللي رايح يدير لكم وصفة، هي وصفة الكباب على الجمر. هي وصفة واش نقول لكم، تقدروا كفكرة نعطيكم انا فكرة. احنا اون جينيرال نديروها في الويكاند، في عطلة الاسبوع، يعني خاطر شغل من داك ما يخدموش والدراري ما يقراوش، دونك نسهروا على حاجة كيما هذه. نبداو على بركة الله. انا نقدم لكم المقادير ومن بعد هو يقدم لكم الوصفه. تسحقوا شويه شحم مغنمي، شوفوا عند البوشي تجيبوه، لا فيون داشي، شويه بصل وشويه ثوم، زعتره، معدنوس، كركم، فلفل عكري، الملح ولي زيبيس. بون هنايا شويه زيتون خضر، هذا هو اللي يوجد باسكو الوصفه تاعو انا نقول لكم برك. هنايا شويه زعتره مرحيه، شويه فلفل كحل، راس الحانوت حار وماشي حار، وتحتاجوا لهادو ها تاع لي بروشيت. فوالا دوك هو يجوز ان شاء الله باش يقدم لكم الوصفه، وان شاء الله تعجبكم هذه الوصفه. ورحمة الله. في اول ظهور تاعي معكم جبت لكم هاد لاروسات هذه تاع الكباب، الطريقه تاعي. الحقيقه انا واش تقولوش لا باش هي اللي دير هاد لاروسات، شويه حاولتني نسي، ان شاء الله نكون عند حسن ظنكم ان شاء الله. نورمالمون يقات لكم واش كامل المقادير. نبداو على بركه الله. عندنا لا فيون داشي، باين بلي ماشي موالف، غندخل ديريكت عليها بيدي. عندنا هاد الشحمه هادية، شوفوا مع البوشي تاعكم يرحيها لكم شحمه غنمي، لازم تكون شحمه غنمي. خلطوها مع اللحم. هادي صافطوني واحد لوغو بزاف بنين. هاي تقول لي مرتي مليكه بلي راك هايل. ما شاء الله. كاين هدايا الزيتون رحيتو، شوف كيفاش يدير، يجي شغل رقيق. هذا كان نديروه مع اللي قلت لكم على طريقتي، على بالي بلي ما يندارش هكذايا، مي درتو عجبهم بزاف دراري. بالنسبه نتوما كان يعجبكم ان شاء الله. هنايا كاين هذا الثوم وهذا البصل، شويه بصل، شويه برك بصل، يعني الكباب على طريقته، يعني اللمسه تاعو هذه. ان شاء الله يعجبكم ان شاء الله ان شاء الله. بون نزيدو بون هادو ما نشفاش عليهم بزاف. هذاش كركم كيما تعرفوا يمشي مع اللحم تري بيان. هذا فلفل عكري، غير شويه باش ما يروحش لوغو تاع زعتره، هذا زعتره مرحيه، شويه زعتره مرحيه، شويه فلفل كحل. قلت لكم باش ما يروحش لوغو تاع اللحم، غير شويه. هذا شنو؟ راس الحانوت، شويه حار شويه ماشي حار. انا عارفه فلفل كحل. الملح ديروا شويه برك باسكو مع الاخر راكم رايحين ديروا من الفوق، وما تنساوش بلي درتو الزيتون لداخل. فوالا زعتره دو فاصون شغل هاكا باش ديروها. هذا اخيرا عندكم المعدنوس. يعني انا والله غير لهاد دقيقه جاتني فكره راح نقولها له معاكم. يعني واش تقولوا كندير شويه سمن الداخل، قطيره سمن ماشي خير، يخلي اللحم تخلي مليح لا فيون داشي مشمخه وما يخليهش يبس. نسيو تحبتي هذه اللمسه تاعي تاع شويه سمن. هاكا خلطوا كلش هكذايا. دوك تقدر تخدم بيدك خلاص. يد الخدمه تاع اليدين كي نجيبو في صح. بون بسم الله. جيبي شويه سمن كلش. فوالا دو فاصون تخلطي سورتو هذيك الشحمه اللي رحيناها تخلطيها مع اللحم. لازم هذيك الشحمه تكون مخلطه مليح مع اللحم. ما تخافوش مع داك فوق الجمر هذيك الشحمه كامل تذوب شويه غير اللوغو تاعها. عطيني شويه سمن. شويه داكور يا اخي. روحي روحي. نزيد زيتون مليحه، نزيد شويه زيت زيتون. نديرو شويه زيت زيتون، لكن درنا سمن هاد الخطره درنا سمن ان شاء الله. صدقوني جربوا هاد الوصفه والله ما تندموا. واحد يديرها من داك مليح الويكاند والله غير سا مارش تري بيان. الدراري كيفاش
يحبوها خاصها ما انكوراجي مام مرتي تحبها عجب. اونتر طون رانا وجدنا لي فريت تاني فريتو سا مارش تاني مع والحميص. قولهم على الحميص دوقا. لا بروشين فوا غادي نوريهم. هيا خلاص فوالا بروشين فوا ان شاء الله. بون هكذايا رانا كملنا هكذا كامل. نخلوه يريح شويه، نحطوه في الفريجيدار باش يشد روحو، باش ما كنمودليوه من بعداك يكون حاكم روحو. نحطوه واحد نص ساعه في الفريجيدار. نغطيوه بابي فيلم. نغطيوه بابي ان شاء الله. فيلم ونحطوه في الفريجيدار واحد نص ساعه، ومن بعداك نوري لكم كيفاش ديروه في لي بروشيت. في لي بروشات تاعهم. داكوغ. هيا تو طالع ان شاء الله. نقول لكم الطريقه كيفاش تلموه في لي بروشات. تحقوا شويه ما تشمخوا شويه يديكم هكذا، ترفدوا كل وحده ديروا حسابكم زعما باش كل وحده تجيكم كل هكذايا. فوالا ديروها هكذا وتعبسوا تشمخوا يديكم باش اللحم ما يسخلكمش في يديكم. فوالا هكذا. فوالا دو فاصون تكون حاكمه روحها مليح. نطيب لكم فوق الجمر تصاوبوا مع داك نوري لكم كيفاش طيبوها باش ما يسخلكمش. فوالا هاهي كيفاش تجي. نزيد نعطيكم واحده اخرى. تحكموا توجور تقريبا العبار هذاك الاولاني. فوالا هكذا شويه دخلوا بوشات تشمخوا يديكم من الماء. لو تجيكم بالك شويه صعيبه صح يسوفي تكملوا الاولى لا دوزيام من بعدك تتسرحوا. فوالا هكذا. فوالا براسك خطرت. نزيدو اون تخوازيام. شنو ما نساوش لازم يكون ريح مليح اللحم باش يقدر يتنجمل. فوالا صح قشرتي بطاطا. بابا صح ديروش ديال البطاطا باش هاني دوكا ندير في الاخرانيه. راني نديرها بطريقه واحده اخرى باش تجيكم اسهل خير وخير. هاك كما راكم تشوفوا هنا درت دو بروشات باش اللحم يحكم خير وخير وتجيكم سهله. ممكن تكونوا طيبوا فيها تجيكم سهله خير. انا والفت ندير وحده نقدر ندير وحده بصح نتوما كخطره كاول مره ديروا بزوج. والان دوك نديكم كيفاش نشويوه على نار هاديه. الجمر يكون هادي ما يكونش شاعل بزاف باش ما يحرقوش. ان شاء الله راكم معنا حتى الاخر. مرحله تاع الشغل راكم تشوفوا الجمر كيفاش شغل شعل مليح وخليته يبرد غير بالعقل. قبل ما نحطوا الكباب تاعنا بابي طوشون ولا شمخوه مليح بالزيت وجوزو باش ما يسخنكمش. صافي بيان باشي شويه رحيقه جوزوه هكذايا. شوفوا كيفاش نبدا نحطها. هذا هذا قلبوها في الزيت. ومور ما طيبنا الكباب تاعنا على اللحم هاولي كيفاش جا. طيبوهش بزاف سينو يولي يفحم لكم. يعطيك الصحة على كيف فكرتيني. شوفوا كيفاش يجي. ما شاء الله ما شاء الله. يعني شاهيناكم في الجنة ان شاء الله. ذوق جد رائع. جربوا ما تندموش ان شاء الله يكون اول ظهور ليا ظهور ليديا عجبكم في قناة لالا. نتمنى ان ما تكونش الاخرى وشهية طيبة والملتقى ان شاء الله.
فوالا كيما قال لكم زوج لاله ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه تاع اليوم. زاد دار الحميص، لا بروشين فان ان شاء الله يدير لكم الوصفه تاع الحميص. زدنا درنا لي فريت فكره يعني الهريسه اللي كنت قلت لكم عليها تاع الدار بلوس لا موطارد. نتوما ان شاء الله تتعشاو بالصحه والهنا بلوس الخبز، ونتلاقاو ان شاء الله في حصه اخرى، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. قول قول اسلام قول. لا عجبتكم الماكلة تاع بابا لايكيو، ولا عجبتكم القناة ابونيفو.